يا عديني يكفيكوا شر الجايين. هو انت رايح فين يا فلسطين؟ وانت مالك يا اسرائيل؟ هو انت محدد اقامتي ولا ايه؟ انا اروح في الحتة اللي انا عايزها. لا يا اخويا، مش محدد اقامتك ولا حاجة، بس انا الامن والامان هنا في البلد. قصدك انت العدوان والاحتلال هنا في البلد، بس انت مش واخد بالك انت بتقول ايه يا اسرائيل. المهم انجز واخلص يا فلسطين. رايح فين؟ داخل اصلي في المسجد الاقصى بتاعنا. لا فلسطين، مفيش صلاة في المسجد النهاردة. انت كده يا اسرائيل، بقالك 3 ايام منعنا صلي في المسجد الاقصى. انت كده ابتديت مرضية فيا. وهتعمل ايه يعني لما راضي فيك كده؟ انت هتضطرني اللي انا اضربك يا اسرائيل. انا برضو ليا طاقة، والطاقة دي لما هتخلص مش هسمي عليك، هضطر امد ايدي عليك واضربك. ما انت بقى لما تضربني الناس هتفتكرك انت اللي معتدي وانت اللي بتخون السلام، وساعتها هبقى صعبان عليهم. ده اللي هو ازاي ان انا اللي معتدي عليك؟ ما انت اللي عمال تضايق فيا وتراضي فيا من تحت لتحت بشغل الصهاينة بتاعك ده. ما هي الناس مش شايفة اللي انا بعمله، انما انت لما هتضرب الناس كلها هتشوف اللي انت بتعمله. هي كده يعني؟ على فكرة انا عندي 21 اخ عمرهم ما يسيبوك. لا يا ناصح، 21 اخ دول مش هيتكلموا معايا علشان الـ4 اللي في ظهري. هو ايه يعني الـ4 اللي في ظهرك؟ دي دول عظمى يا فلسطين. يعني الـ4 دول بتوعك هم اللي دول عظمى، واحنا بقى الدول العربية بتاعتنا اللي مش دول عظمى؟ انت بيتهيالك يا اسرائيل، احنا عددنا اكبر بكتير، واحنا اللي معانا الحق وانتوا الباطل. وطول عمره معروف الحق هو اللي بيكسب. طب ما توريني نفسك كده يا فلسطين. انا هوريك نفسي دلوقتي، بس وريني انت مين ورا ظهرك ومين اللي ساندك، وانا اوريك اخواتي ونشوف مين اللي هيكسب يا اسرائيل افندي. بس كده سهلة وبسيطة. تعالوا لي يا 4 دول يا عظمى، يا اللي سانديني الكيان الصهيوني، يا رافعين راسي، تعالوا وروا فلسطين واخواته انتوا مين وقوتكوا عاملة ازاي. انا جيت لك يا اسرائيل، في حد مزعلك؟ وانا جيت لك يا اسرائيل، في حد مزعلك في المنطقه هنا ولا ايه؟ وانا كمان جيت لك اهو يا اسرائيل، قول لي بس مين اللي مزعلك في المنطقه. وانا كمان جيت لك يا كيان يا صهيوني يا حبيبي يا متمكن، مين اللي مزعلك في المنطقه دي؟ ها ايه رايك بقى يا فلسطين؟ شفت اللي واقفين في ظهري وحاميني؟ ها انت ما تعرفش انت بتتكلم مع مين؟ انت بتتكلم مع فلسطين، دولة عربية. يعني اللي وراك دول كلهم بما فيهم انت ولا تاكلوا معايا ولا تشربوا ولا تهزوا شعرة من شعري حتى. ده انت مستاوي بقى ومستبيع ومش همك حد. ايوه طبعا مستاوي ومستبيع ومش هاممني حد، وعمري ما هبيع القضية. طيب انا وريتك اللي ورايا واللي هينسفوك انت واخواتك وهيحطوا عليكم، وريني بقى انت مين اللي وراك يا عم الفكيك يا فلسطين. هوريك اللي ورايا يا اسرائيل، انت والعصابة بتاعتك. بس قبل ما اوريهم لك احب اقول لك كلمة صغيرة، ان انتم الباطل واحنا الحق، يعني احنا اللي هنكسب في الاخر. تعالوا يا اخواتي يا امم يا عربية، وروهم القوة والارادة والعزيمة، وروهم ان احنا لما بنتجمع نقدر نعمل فيهم ايه. ده لو يتجمعوا يا فلسطين. هيتجمعوا وهتشوف بعينك مين اللي في ظهري ومين اللي هيجي يساندني. انا جيت لك يا فلسطين يا اخويا يا حبيبي يا جاري، مين اللي مزعلك في المنطقة دي؟ وانا كمان جيت لك يا فلسطين يا حبيبي يا اخويا، قول لي بس مين اللي مزعلك وانا افرمهولك.
وانا كمان جيت لك يا فلسطين يا اخويا يا حبيبي، شاور لي بس على اللي مزعلك وناكله اكل. وانا كمان جيت لك يا فلسطين يا اخويا في العروبه، قول لي بس مين اللي بيحكها معاك وانا اظبطه. وانا كمان جيت لك يا فلسطين يا اخويا، لا عاش ولا كان اللي يزعلك ويدوس لك على طرف. وانا كمان جيت لك يا اخويا يا حبيبي يا فلسطين، مين بس اللي مزعلك في دول؟ وانا كمان يا فلسطين يا اخويا جيت لك علشان اسندك واقف في ظهرك، قول لي بس مين اللي زعلك في دول؟ مفيش حد في الدنيا كلها يقدر يدوس لك على طرف، ده انت عربي. دول اخواتك بقى اللي بتتحمي فيهم؟ انا شايف انهم ما يخوفوش يعني، بس على فكرة انا الدول اللي ورايا اقوى منهم بكتير، دول لو حطوا عليهم هيخلصوا عليهم في ضربة واحدة. انت متأكد من اللي انت بتقوله ده يا اسرائيل؟ ايوة طبعا متأكد. ما تقولولو ها؟ يا لهوي، الاربع دول العظمى صابوني ومشيوا، هو انتوا خفتوا منهم؟ ها يا اسرائيل، نخوف ولا ما نخوفش؟ ما بقولك 21 اخ ليا، هو انتوا هتخلصوا عليا؟ لا طبعا مش هنخلص عليك، بس عايزينك تسيب الارض بتاعتنا وتمشي يا محتل يا مختصب. حاضر حاضر. بجد شكرا ليكم يا اخواتي، عرفتوا بقى ان قوتنا في لمتنا. على عهدي على ديني على ارض تلاقيني، انا لاهلي انا فديهم، انا دم فلسطيني فلسطيني فلسطيني، انا دم فلسطيني. على عهدي على ديني على ارض تلاقيني، انا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، انا دمي فلسطيني. وجبنا لك يا ديرتنا بعزتنا وعروبتنا، ارض القدس نادتنا صوت امي ناديني، فلسطيني فلسطيني، انا دمي فلسطيني.